بسم الله الرحمن الرحيم إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا. سبحان الله. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا ربك عطاء حسابا. وكأسا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن. سبحان الله. رب السماوات والأرض
وما بينهما الرحمن. سبحان الله. لا يملكون منه خطابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم سبحان الله. يوم لا